فول فيس بمنتجات شي غلام، ما تتخيلون كم مرة رتبتهم ووقعوا. anyways أول شي برايمر اسمه birthday skin. أول مرة أشوف برايمر هيجي تكستشر كأني حطيته هواية. كفيرست امبريشن حلو البرايمر، حسيته شوية صغر بالمسامات. ننتقل للفاونديشن، طبعا هذا يعني فتشي سو اكسترا حلو. هذا مات فاونديشن بريذبل لونج لاستنج، يعني يخلي وجهنا يتنفس ويطول هواية. فتعالوا نشوف، اني نقيت اللون ويت، بس خلي نحكي عن هاي البيوتي بلندر. واو كلش ناعمة، حبيتها كلش. دون كلكم بس العلبة قبل ما تستعملون العلبة، يجي وياها بامب سو حلو كلش. دائما تقولوا لي من احط فاونديشن يكون اصفر علي، اني اخذ دائما النيوترال اندرتونز لانه هذا الاندرتون مالتي ويسوي ماتش للرقبة مالتي زين. وجهي كلش ابيض من الشغلات اللي اسوي لها اياها والسكرابز. نايس حبيت الفاونديشن، ينطي تغطية كلش حلوة بنفس الوقت، هيك ما تحسون انه اكو مثل جص على وجهكم. So it's really nice, I like. بس طبعا لازم نشوفه بعد كم ساعة ايش راح يصير بي. حلوة تغطية الفاونديشن، I would say يعني medium cover مو full، بس كلش حلو بصراحة. هذا كلش ابيض، ان شاء الله ما اعرف شلون راح يضبط، بس مبين هيجي ثيك والتغطية مالته حتكون حلوة. طبعا هذولا جربتهم قبل يومين كلش حبيتهم، they're really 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 nice. جبت 4 ألوان منهم حلوين كلش، يعني أنصح بيهم. والأهم إنه يندمجون بسرعة. طبعا للبلاش والهايلايتر راح أسوي مال نور ستارز. يلا ندمج. فولي التريك الخنفشارية، شقيت كان أبيض الكنسيلر مالتي، السيتنج باودر مالتهم اللي لونه لايت براون، باعوا شقيت حلو. تعالوا البارت 2.